بصيص امل لشركة هواوي وايضا النوت. خلاص ما بقي شيء اللي عرفناه في هذا الجهاز، وكيف يكون قانون التجارة الالكترونية لو تم تطبيقه او طلع فعليا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار العلوم والتقنية أول بأول. أبدأها بالخبر الأول مرة ثانية، مدري كم مرة قلتها. أبدأها بالخبر الأول، وأول شيء يتكلم على قانون التجارة الإلكترونية في المملكة العربية السعودية. هذا القانون يجذب ويسن كثير من الأحكام على التجارة الإلكترونية من مصلحة المتاجر ومن مصلحة المشترين، وإحنا أتوقع إحنا أولى حاجة يكون عندنا قانون زي كذا كمستخدمين المتاجر الإلكترونية. فهنا يمكن أقدر أطلع لكم تفاصيل الخبر، ولكن لا، ودي أسألكم، هل أنتم تروا قوانين التجارة الإلكترونية شيء إيجابي، شيء كويس؟ هل تعرف أنه في ناس اتنصب عليهم المتاجر الإلكترونية؟ فهالقانون يمكن يحد من السلبيات ويحسن الإيجابيات، يخلينا بالفعل نعتمد على المتاجر الإلكترونية، وتزيد وتيرة التنافس بين المتاجر الفعلية وبين المواقع المتاجر الإلكترونية، ويصير بالفعل شيء كويس لمصلحتنا إحنا المستخدمين. رأيك في تصميم النوت 10؟ سألتكم الحلقة الماضية و68% منكم قال جميل، 24% منكم قال عادي. انصدمت في ردود الناس لما قلت على تويتر وش رايكم في الشكل، فكانت الردود زي اللي قاعدين تشوفوها امامكم على الشاشه. في ناس اصلا معاجبهم هذا التصميم، وشخصيا ارى انه تصميم ما ادري ليش على طول وداني لسوني، وداني لمحه اكسبيريا سيريس في سوني، وقلت خلنا ننتظر. الحواف في الحادة تعودناها من سلسلة الإكسبيريا، فظنيتي يبي لي أصبر وأشوف هذا الجوال على أرض الواقع في نيويورك بإذن واحد أحد. بكون معاكم إن شاء الله هناك، وساعتها حنشوف هذا النوت هل حينافس النوتس اللي قبل ولا لا. والشيء اللي كمان لازم أذكره من نوت إنه يعطيك العافية. أوكي. الشيء اللي كمان لازم أذكره من ناحية النوت إنه في 3 أجهزة متوقع تطلع بالنوت سلم. خليك حطها هنا. نتكلم على نفس النوت في مجموعة نسخ: النوت العادي، النوت بلس اللي حول كنا نتكلم عليه اللي هو النوت البرو، فهو النوت بلس، وأيضا نتكلم على نسخة النوت اللي تدعم شبكة ال 5G. هذه الجوالات والنسخ الثلاثة هي المتوقعة أنها تنشاف. تسربت نفس الأغلفة، وبعدين شفنا نفس الجوال بتسريب يبين لك اللونين، وأيضا اعتماد الألوان جميل إلى حد ما. ننتظر ونشوف. وأيضا قدامكم الاستفتاء، حلو ولا مو حلو؟ انتوا قولوا. رندرات تبين لنا جهاز البيكسل 4 XL من شركة جوجل. هذا البيكسل المتوقع يكون في الربع الأخير من عام 2019. إلى الحين نطلع تسريبات عن هذا الجوال. نلاحظ أن الجوال فيه أكثر من كاميرا خلفية، في الحساسات موجودة في الجهة اللي وراء، في بزل أمامي اللي هو الجهة العلوية موجود فيها الكاميرا والحساسات. الجوال هذا لو جاء بالطريقة وبالأسلوب ذا يمكن ما يغرب الأسلوب سوق الجوالات، ما يجيب المنافسة الضخمة كتصميم. بعض تقبلوا وبعض لقاه قبيح نوعا ما، فمعليش يبينا نشوف الواقع. والى الحين اشوف سلسله البيكسل سلسله تعطينا سوفت وير افضل، تعطينا منافسه في الكاميرات، تعطينا امكانيات نتشوق لها في الجوالات الاخرى، زي لما جاب البي دي زمان، كيف انه الباور ديليفري تشوقنا لكونه في الجوالات الاخرى بقدره البي دي اللي موجود فيه البكسلات، فشيء جيد. بصيص امل بالفعل على شركه هواوي. لما نتكلم عن الحكومه الامريكيه قاعده تدرس تخفيف الامور على هواوي، تخفيف الامور من كل النواحي، تجاريا، اقتصاديا، الترتيبات اللي موجودة لتواجد هواوي في الولايات المتحدة الأمريكية. إلى الحين قاعدين ننتظر أخبار سارة في هذا الموضوع. بصيص أمل، نعم بصيص أمل، في إيجابية ضخمة. أشوف إنه أصبر، أتريا، أكون إيجابي مع موضوع هواوي، وبإذن الله حيكون في شيء إيجابي قريبا بشكل جدا كبير. عدد الكاميرات في المولات وفي الأسواق قاعد يزيد، وكثير جبت لكم أخبار عن والمارت وكيف قاعدين يركبوا حتى كاميرات عند الكاشيرز. فأنا لو جيت أركب كاميرات في شركتي، الشركة حركب فيها كاميرات لسبب أمني، أو حيكون ودي أتوسع وبس قاعد أحط كاميرات كذا فحيجيني شوية معلومات، ولا لا في احتياج ثاني أنا لسه يمكن ما ذكرته؟ شاركوا في الاستفتاء، أعطوني رأيكم، وحيصير أقول لكم أسباب يمكن ما فكرتوا فيها. الإنفاق على تطبيقات الجوالات الذكية يصل إلى 39 مليار دولار في النصف الأول من عام 2019، ونلاقي إنه الاستثمار في التطبيقات شيء حسن وفي مغامرة كبيرة، ولكن إذا التطبيق نجح ومشى بشكل إيجابي هذا التطبيق بيلاقي انتشار ويمكن يجيب عوائد خرافية. والتطبيقات ما هي بسهل ابدا انك تطورها، ففي تطبيقات تجلس في مراحل البيتا، المرحله التجريبيه، لسنه وسنتين وثلاث، فبحر كبير من التطبيقات. واحنا عن نفسنا نشتري جوال في السنه، ولكن كم تطبيق نشتري في السنه؟ اكيد تطبيقات كثير. وعلى سيره التطبيقات والاستثمار فيها، فيسبوك ايضا استحدثت فريق جديد لتطوير التطبيقات. هم هذا الفريق انهم يقعدوا يطوروا تطبيقات ويجربوها، نفس الشيء اللي تسويه جوجل. جوجل تطلع كل سنه بتطبيقات غريبه عجيبه. لو دخلت على متجر التطبيقات
التطبيقات عندك على جوال الاندرويد ورحت لجوجل اي تطبيق من تطبيقاتهم المعروفه، جيميل ما جيميل اشياء زي كذا، ادخل على ديفلوبر ابس اللي هو نفس التطبيقات الاخرى لنفس هذا المطور. يوم تفتح الكتالوج حق التطبيقات ويفتح لك السرد هذا الكبير، حتلاقي تطبيقات اشارتك ما قد شفتها ابدا من جوجل. دائما كل ما تشوف القائمه هذه كل شهر شهرين الا ما تلاقي شيئين جداد في هذه القائمه. جوجل تجرب تقعد تحاول تختبر بعض التطبيقات، واللي ينجح منها يمكن تسوي فيه ابعاد ايجابيه جديده. فعشان كذا فيسبوك ايضا دخلت هذه اللعبه، وحيبداوا يتطوروا تطبيقات ويجربوها ويختبروها، واذا نجحت هذه التطبيقات دخلت في قطاع استثمار اكبر معاهم كفيسبوك، لانهم اوريدي عندهم الوصول الضخم مليارين مستخدم. نينتندو سويتش لايت النسخة الأخف من نينتندو سويتش. النسخة هذه المفروض $199، ونتكلم على ما فيها الفايبريشن، ما فيها الاهتزاز مع الألعاب، ما فيها التفاعل، ما فيها على طول بلاج انك تشبكها على التلفزيون، ولكن صاير محمول أكثر. بطارية تعطيك وضع أكثر من ناحية اللعب، حتقعد تتقروش من ناحية انك تشحن وتشيل وتحطه، على عكس انه يكون معك جوال. ولكن محبين ألعاب النينتندو بالتأكيد هذا خبر جميل بالنسبة لهم. جوال أو بالأصح جهاز أصغر، أخف، أطول بعمر البطارية، يمكنك من الترفيه بشكل أكبر. وخلاص انسوا اليدين اللي اشتريتوها، شاري 4 6 والحين خلاص. اصلا ليش اشتري لايت؟ ماني بشاري لايت. روح الخبر اللي بعده احسن. قبل شوي انا واحمد نسولف على مساله استبدال البشر بروبوتات في المتاجر، والشيء اللي جاء في بالي ايضا ودي اسالكم اياه. لما نتكلم على روبوتات استبدلت البشر، فايضا الروبوتات حتستبدل البشر في الاماكن الامنيه. واذا انت عندك مركز مراقبه، مركز امني للمراقبه، تراقب كاميرات، تراقب شيء، تراقب اي حاجه، هذا المركز المفروض انه يشتغل 24 ساعه ولا يشتغل بدوام عادي طبيعي؟ طبعا انه حيعتمد على البشر، هم اللي بيراقبوا وبيعرفوا الاشياء. فكيف بالضبط حيكون وقت دوام هذا المركز؟ ومن هنا انتقل للخبر الاخير، وداعيه نقول كلنا مع السلامه للفي دبليو بيتل، الفولكس واجن بيتل، سياره الشعب، السيارة اللي في الانتاج من عام 1938. السيارة هذه اللي سوت إرث من الثقافة في عالم السيارات، وسوت نوعا ما إرث من الثقافة في بعض المجتمعات في فترات وحقبات زمنية مختلفة. ايه شو اسمه هي الظاهر خنفوسة خنفوسة البيتل، لأن بيتل مصطلح بيتل أو كلمة لفظ بيتل بالإنجليزي يعني الخنفس، كان الحيوان الصغير، الحشرة الصغيرة دي الخنفس، على أساس إنه الشكل نفسه. فالبيتل إيش كان اسمها عندكم في المجتمع، وإيش كنتوا تقولوا عليها؟ أعطونا إياها في التعليقات، وبنسوي بن على التعليق الأول اللي هو فاعل خير. إن شاء الله ألحق أكون أنا فاعل الخير هذه المرة، فأكيد أعطونا في تعليقات فاعل الخير الأسماء الأخرى للبيتل اللي أنتوا تعرفوها. نهاية الحلقة كل حلقة كانت خفيفة وجميلة. واضح إنه شهر أغسطس حيكون شيء مليان بالحماس، لأنه شهر 7 قاعد كذا نتدرج وندخل على شيء جدا كبير بإذن الله. نهاية الحلقة أيضا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، وأشوفكم على ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.